كما نرى في هذا الجزء بعض العدد التي نستخدمها في إصلاح الحاسب، مجموعة من المفكات والعدد الدقيقة وشفاط القصدير وكاوية اللحام. ونرى الآن كيفية استخدام كاوية اللحام في فك العناصر سيرفيس ماونت مثل الترانزستور وغيره. ولكن أود التنويه أن هذه العملية تتطلب محترف في استخدام الكاوية، حيث يمكنه فك وتركيب جميع العناصر عدا المقاومات الشبكية والايسيهات. وكما رأينا فك الترانزستور ببساطة، وأيضا التركيب، وذلك دون أي تأثير على اللوحة الأم، حيث أنها حساسة ولها مسارات دقيقة جدا. نرى أيضا كيفية فك وتركيب المكثف الكيميائي بكاوية اللحام، حيث نضع كمية من الأسدير لتساعد على انصهار، ثم نقوم بنزع المكثف يمينا ويسارا مع وضع الكاوية في كلتا الاتجاهين. نقوم الآن بتركيب المكثف ونراعي اتجاه التركيب والقطبية. يجب أن يكون نقطة اللحام مطبوخة ولامعة ومدببة، حيث يكون هذا هو اللحام الجيد. أيضا يمكن فك مثل هذه العناصر التي لها طرفين، وأيضا يمكن التركيب